ما بقيتش باغي الفلوس، جيت هنا ضربوني في 300 مليون ما بغيتهاش. دابا انا جيت باش نصلح بلادي باش وشنو اللي قريتي في امريكا؟ قريت انا قريت علم الاجرام، عندي 15 دبلوم، عندي الماستر، باقي لي 16 باش نولي استاذ جامعي في جامعه اوهايو او جامعه بالتيمور، قريت في جامعه بنسلفانيا، 3 دكتورات وباحث في اللغه العربيه. كذلك انا خبير في كره القدم، قلت لكم عندي 15 دبلوم. جيت باش ندير بالمنتخب ديال المغرب. هذوك الناس القزع ما رضاش يستقبلني، لارغيت تعامل معايا بعنف، القاعه ديالو 15 بدلوا لي سيكوريتي على قبل ما بقاوش كيدخلوهم، جابوهم بالاسلحه ضدي. واش انا ارهابي؟ وتنعرف انا جيت باش نصلح بلادي. سي محمد اش يمكن لك تقول على الكره دابا في المغرب؟ المنتخب اختيارات اللاعبين تكون وفق معايير علميه دوليه. اولا كنختاروا السرعه، بحال المرابط راه ما عندوش السرعه، عنده فقط الصحه. عندك السرعه، اللياقه البدنيه، التكتيك الفردي، خلايا المنفرده، عاده التكتيك الجماعي. هادو 5 خاصهم يكونوا كنقطوا عليهم. خاصو يكون عنده جود باس، يعني 8 على 10. المرابط يلا عنده 60 على 100، يعني معاونها بديك اللياقه. حسبت ليه واحد المسافه دارها مع الكوت ديفوار ملي كنا في مراكش، لعبنا في مراكش كنا 0-0. المسافه جا من وسط الميدان بغى يدخل 18 طاح هبط لي، لقيتو دار 42 متر، قطع ب 5 سكوند 71 جوج المئة. الا درتي لي 100 متر دار لي 13 61. هو ما خاصوش يفوت 12 وخاصو يكون اقل من 23، يعني يلا كيجري ب 21.6. واللاعب ديال المنتخب خاصو يجري ب 28 كيلومتر في الساعه. الله يهديكم الله يهديكم. زائد اختيارات لاعبين، 7 لعابه ما لعبوش. بانون ما خاصو يكون ببلاصه داكوستا اللي شاري بلاصتو مليار. عندي الادله من لاعب مغربي لعب في المنتخب اللي كان ديال الوداد، لا نتفكر الاسم ديالو غادي نقولوا لكم. خاصو يلعب ازارو، خاصو يلعب السبعه ما يلعبش لابا سونتر لانه ما عندوش فينيسيو. خاصو يلعب محمد الله، خاصو يلعب فوزير دومي سونتر 6 عباد الله. مني مشى دولمي ومني مشى النيبت. عندنا دابا جوج نصلحهم انا، ابراهيم الصابوني وزين الدين مشاش اللي باغا تاخذوا الجزائر وحنا ساكتين. سي محمد يعني ان كاين فساد عندنا، كاين فساد. انا قالوا لي اسكتوا، كاين فساد. اللعب شهروك باش نلعبوا في المنتخب. كيفاش اللعب كيقولوا لي اجي نلعبوا في المنتخب نشهروك، ملي تشريك شي فرقه عطينا مليار. لا رقيط راك يعطيهم مليار ويدعيني ونوصل معاه وعندي الادله انه الناس لقيتهم وجمعت الناس. اش كيكون هذا لارقيط؟ لارقيط هو مدير تقني، ما عنده حتى جوج دبلومات دون المستوى فهمتي. تعامل معايا انني ماشي مغربي، جاب جزائريه معاه كيضربوا في التيكيتا. جزائريه الكاتبه ديالو راه جزائريه، علاش ما نخدموش مغربيه؟ وهذيك حتى هي كتعاونهم، يعني حتى واحد ما خدم تما بشهاده به، بشهاده خير الدين اللاعب ديال المنتخب خيري هو اللي ساعدني. هذا السيد الله عمرها دار فهمتي. قال لهم تعاونوا مع السيد، هما نفاو. قال لك السيد تعاود السي والبي او وانا خبير قادر نبدل الكره. شحال قريتي في امريكا تقريبا؟ قريت في الكره 8 سنين، يعني عندي الا ديال حراس المرمى، وعندي الا ديال هاوت كوتشين يعني مدرب رئيسي، وعندي مدير تقني. والان انا غادي المدرسه ديالي اللي كنخدم فيها انا والسيد صاحبي الصديق ديالي السي حمزه، باش نوريه هاد الدبلومات، باش نوريه العديد من الاشياء اللي هاد الناس ما خلاونيش نبان في المظهر الجيد الحسن، باش نوجد باش ندفع دوله بلادي الى الان. راه مشكله دابا هذا المغرب راه ما خصناش كفاءات. كاينين كفاءات، انا قادر ندير كاين كفاءات، كاين اطور، ولكن كاين حقراء. كاين الحقراء. انا غندير حزب ديال المهاجرين المعتدل، عندي محامي باقي لي 30 صوت انا نديرو من غدا. غندخل الناس اللي مش يسيروا البلاد على احسن وجه، الناس اللي في كندا والامريكان، والناس اللي خدموا في وزارتهم، الناس اللي دخلوا بحال هذيك الفرنسيه اللي كانت راعيه وزاره التعليم. الناس كيعرفوا يخدموا، وبحال هادو ما عارفينش. ملي كتلقى الناطق الرسمي باسم الحكومه كيقول جو سوي كلير، هي تو سامبلومون سي كلير، وكيعاودوها ليه ما بالك اللي غير ناطق باسم الحكومه. فالله يهديهم، مقارين مواعين فهمتي. هادشي خاصو مراجعه ضروري. انا سيدنا ما بغيتش نبرزطو في نيويورك، راه الناس اللي خدامين عنده في السكنه ديالو في نيوكاسل بلا ما نشرح بزاف في نيويورك. قالوا لي جيت، ولكن انا كنت صحاب بلادي زوينه، جيت ما لقيتش العكس.
دابا حتى الجمهور المغربي الناس ما عارفينش الكره، ما عارفينش خبايا الكره مساك، الناس غير لا حقا ظلمنا الحكم حقا هذه حقا. حنايا بعدا عندي واحد الاختراع في الكره، كاينه لا برودكسيون، كاينه لا برودكتيفيتي. الا كنت فرقه غادي اي مدرب يجيب لي فرقه يربحها ب3 انا نربحها بالدوبل ب6. الا كانت البرتغال غتربحني ب1 انا غادي نعاود معها اليوم هاد السيمانه ونربحها ب3 الاهداف. شنو هي لا برودكتيفيتي؟ كيفاش اخترعتها وكيفاش انا خبير في كره القدم. غادي نلعب في الرجاء البيضاوي، طرا لي مشكل، شربوني شي حاجه في القهوه، مرضت، كنت غادي نمشي ثاني للطاليان، اول واحد كان يحترف في نابل مع دابا انت كون بغيتي تدخل للسمساره والتبزنيز وتخليهم فين ياكلوا ما عندهم مشكل، دابا هما اللي ما كيعرفش يشفر ما عندهم ما يديروا به. قالوا لي كول ووكل، انا ما كناكلش ما نوكلش، انا باغي نخدم بلادي، واللي كيستحق شي بلاصه في المنتخب يجي. بحال قلت لك ازارو خاصو يلعب، فوزير خاصو يلعب، حمد الله خاصو يلعب، مشاش خاصو يلعب 6، لان الاحمدي ما عمرو لعب 6 دومي سونتر، كيلعب انت ضربه ما كينجمهاش، عنده بعداك لا فراب دوبول ناقصه، ما كيعرفش يضرب الكره، فهمتيني، ما كيضربهاش بالفيتاس ديال 120 كيلومتر في الساعه. حنا راه كنديروا بالون ثقل من هذا اللي كاين، 6 لقيات كندربك ب9 لقيات باش يوليو رجليك عامرين، فهمتي، باش تشد الكره توضرها. انا كما كتشوفوني ندخل الملعب كنماركيها من دومي سونتر. سي محمد حفتينا وشرفتينا، الله يطول عمرك وتحياتي لك. لا البرنوسي سي محمد يا سيدي مؤمن الامان. وهنايا راه الناس الدوله مرزقهم مع اصحاب الاستفاده، انا راه كندافع عليهم هنا. البرنوسي هذا تبع البرنوسي سيدي مؤمن. سيدي اشنو داو لهم؟ داو لهم الاستفادات ديالهم، ما عطاوش كلشي، الملك عطانا 120 متر، هما شدوا بداو كيعطيو 84 كيعطيو 90 باش يسيطوا المتراج. جامعه بنسلفانيا كما جامعة بنسلفانيا بلومسبورغ، سميتها بلومسبورغ. شنو الجامعة فاش قريتي؟ قريت في جامعة بلومسبورغ، سميتها بلومسبورغ، متواجدة في جامعة بنسلفانيا اللي كتبعد على نيويورك بساعتين تقريبا، ساعتين ونصف. هذا الدبلومات اللي عندي باش نقول لك، هذا ديريكتور اوف كاوتشين، مدير تقني باش يسير المنتخب. هذا الان بريمير، البكالوريا ديالي خديتها ب 3.24، ها هي خدها باقي هذه كما كانت دخلت للمغرب نايسن هاي سكول ديبلوما. يعني كنتي قلتي لي قبيله بان خاصنا شي مؤسسه ديال الكره كيفاش ما يدخلوش ليها عاود فالجامعه كره القدم غير كافيه في التسيير، لانني انا وهذه المدرسه هذه كيفاش قلتي لي باش يفهموا المغاربه خاص تكون مدرسه شكون اللي يصرف عليها ما يصرفوش عليها. الجامعه الملكيه لكره القدم نتفق معهم يكونوا رؤساء ماشي مشكل، لكن المندوب يجب انشاء مندوبيه ساميه لكره القدم كيسير معايا مثلا تيمومي كريمو مثلا، اللاعب باسيل شي 7 اللاعبين، حنا اللي كنختاروا المنتخب اللاعبين ديالو. علاش؟ حيت كاين واحد البلانيك كنسميو اختيارات اللاعبين تكون وفق معايير علميه دوليه، السرعه، عاد اللياقه البدنيه. اخي محمد تحياتي لك. انا بطبيعه الحال بالمستوى الدراسي الضعيف ديالي كنحييك، كنشوف انني صغير قدام المعرفه ديالك وقدام العلم ديالك. حقيقه اللي اجتهد غيوصل، انت اجتهدتي ووصلتي، ولكن اللي بغيت نقول لك ان الدوله المغربيه العميقه الفاسده دايره واحد السقف لكفاءات بحالك انت والناس اللي غينفعوا المغرب والاطور، فدايره لهم واحد السقف. ردتكم اقزام، غترجعكم اقزام، ما يمكنش لكم تفوتوا هذاك السقف، واخا تكون طويل ملي تدخل تحت هذاك السقف اللي دايره الدوله العميقه المغربيه الفاسده غتولي كتمشى بحال هكا. ما يمكنش لك توقف معلي راسك باش تهز راسك الفوق امام الدوله العميقه الفاسده المغربيه، ما يمكنش. الا هزيتي راسك يقطعوه لك. كاين واحد السقف محددينه، اي واحد غيمشي تحت من هذاك السقف وغيمشي بهذه الطريقه هذه، ما عمرو يتقاعد. هذا هو المشكل اللي كاين عندنا في المغرب. ما فهمتش انا علاش، لان ملي خرجت فرنسا دخلوا خوتنا كيسرقوا وباقي كيسرقوا، والسرقه هي الشعار ديالنا، وباقيه السرقه وباقيه الرشوه وباقيه الفوضى حتى لامتى الله اعلم. حنا كنقولوا لكم حسن هذه العجله ديال تنميه المغرب، وحسن هذا الاصلاح وهذه الديمقراطيه، يا اما تكون محطوطه على ارض الواقع، يا اما تفعل على ارض الواقع، يا اما يكون هذا الشيء او لا غتكون شي حاجه اخرى ما نتمناوش اننا نوصلوا ليها. كان معكم محمد حمزه الحزين، رفقه اخي محمد البوري، حي الامان جوج، سيدي مؤمن، عماله البرنوسي، الدار البيضاء الكبرى. تحياتي.